سلام. في هذا الفيديو نهضروا على إصابة النجم المنتخب المغربي والتشكيلة المتوقعة على يلعب بها المنتخب المغربي أمام كرواتيا. أكدت تقارير صحفية غياب النجم المنتخب المغربي عن المباراة ضد كرواتيا يوم الأربعاء لعدم تعافيه من الإصابة. إصابة زكريا أبو خلال مهاجم تولوز الفرنسي لكرة القدم وسليم أملاح أيضا الغير مشارك في مباراة كرواتيا لعدم تعافيه من الإصابة التي تعرض لها في مباراة مع فريقه. كشف الطاقم الطبي للمنتخب الوطني لكرة القدم أخبر الناقب الوطني وليد الركراكي وهي كالتالي بأن سليم أملاح بحاجة للمزيد من الوقت للتعافي من الإصابة التي حرمت من المشاركة لمباراة الغد، والتي حرمت أدم ماسينا الظهير الأيسر لنادي أودينيزي الإيطالي، طارق تيسودالي مهاجم جينك البلجيكي، وآمن حارث لاعب مارسيليا الفرنسي من المشاركة في مونديال قطر 2022. وركز السيد وليد الركراكي مدرب المنتخب الوطني المغربي خلال حصة تدريبية لنهاية اليوم التي أقيمت في ملعب عبد الله بن خليفة على وضع آخر لمست على المجموعة قبل لقاء يوم غد. من المتوقع أن يدخل المدير الفني للمنتخب الوطني المغربي وليد الركراكي التشكيلة الآتية أمام كرواتيا، وهي أولى مواجهة أسود الأطلس المغربي في مونديال قطر 2022. وفي حراسة المرمى ياسين بونو، على مستوى الدفاع نصير مزدراوي، غانم سيدني، في أكراد أشرف حكيمي، وأيضا على مستوى الوسط عز الدين أناحي، سفيان أمرابط، عبد الحميد الصابري، وفي مستوى الهجوم سفيان بوفال، حكيم زياش، عبد الرزاق، حمد الله. كل التوفيق للمنتخب المغربي، إلى اللقاء.